تناهيت حسنا في النساء، فإن يكن لبدر الدجى نسل فأنت له نسل. عم تحكي هالحكي لأنه مش كل يوم بتشوفه. خبي وجعك مثل ما خبيتي اسمك. أنت اليوم إيف اليهودية. إذا الله تمم لك هالجازة ديري بالك على حالك وانسي، انسي مين انتي ومين كنتي. هيك لكن يلي بيقول لإيف خانم تجي لعنده بتروح ركض لعنده ليكون. بس شو مرة يا صباح، بحياتي كلها ما رح اشوف احلى من هيك. مين على حد علمك اللي قتل الصوباشية؟ أنا شو بيعرفني زايد؟ شو بيعرفني أنا؟ شو يعني ما بدها تشوفني؟ ما بدها تشوفك. إيه مو على كيفك. بس شوفك مدري شو يصير لي، لأني بحبك.